انه الفن ما بي فلوس، وضع المادي هو تعبان، وبقية الفنانين، رزاق احمد كذلك قال بعض الفنانين قاعدين بالايجار. ايش عجب مثل سامي قفطان قاعد الايجار لي هسه، وضعه تعبان والفن ما بفلوس، يقول شو تشوف؟ والله انا اشوف يقول لك بعض الفنانين قاعدين بالايجار لليوم. شنو البعض؟ اغلب الفنانين ليش قاعدين بالايجار؟ قاعدين بالايجار؟ والله اذا تسالني ليش، انا ما اعرف اجاوبك على ليش. بعدين انا اتمنى ما تقول لي الاستاذ سامي قفطان، يعني من حقه هو يشتكي ومن حقه يحمد الله ومن حقه زين يشكي الهم على ظهره. صح. ومن حقه. ليش اغلبهم انت قلتي قاعدين بالايجار؟ ايش عجب؟ هم نجوم بس قاعدين بالايجار. شوف، ما اعرف، انت احكي، انا ما اعرف. باوع، هسه مثلا اذا احكي لك انا عن نفسي، انا من اجيت من العمارة اللي هنا، انا عندي بيتي بالعماره من التعليم ومن التعليم ومن الخياطة، لان انا خياطة، عرفت؟ اجيت هنا بعت بيتي مال العمارة، اشتريت هنا أنا بيت.